عرابي رقم 0 يدخل التشكيلة من جانب المنتخب المصري، بدوره يدور في ال effectif نتاعو المدرب. وهذه المتابعة من جديد مرة ثانية خاطئ المحاولة رغم إصرار آدم الرفرافي. آدم الرفرافي يصلح الغلطة ويفتك الكرة وعكس الهجمة، محاولة المرور لكن خطأ هجومي. les choix امين، فرق كبير ما بين السرعة والتسرع. باهي كي نلعبوا jeu rapide، باهي كي نمشيو en transition، حاجة تعمل الكيف. زاد كي نقصوا الكره ما لازم نعرفوا نستغلوهم بالكدا بالكدا وناخذوا ال décision الباهيه وال choix الباهي. بالنسبة لصانع الألعاب، donc ثلاثة صانعي ألعاب متوفرين في المنتخب. 15 دقيقة لعب آدم الرفرافي، 5 دقائق لعبهم أمير جاب الله، وبالنسبة لجديال خياش 0 ثانية معناها لم يقع استعمال لحد الآن من قبل أنيس بالحاج. هذه فقط أقدم هذه المعلومة حسب الإحصائيات لا أكثر لا أقل. pratiquement ادم ملي دخل ما عاودش خرج، ولؤي منصور عمل 5 دقائق نتاع l'entame. امير جاب الله. امير.